السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناة الداودي المستوى الرابع. إذا بسم الله الرحمن الرحيم نبدأ هذه الحصة الخاصة بمكون الجغرافيا، والموضوع هو جهتنا أتعرفها وأصفها وأرسمها. إذا أول شيء سنقوم بقراءة أهداف التعلم. إذا أحدد موقع جهتي على خريطة المغرب وأرسم حدودها. أصف بعض المشاهد الجغرافية في جهتي وأبرز دورها في التنمية. نقرأ فقرة أمهد لتعلمي. طلبت مني إحدى الصديقات أثناء رحلتي إلى إحدى جهات المغرب أن أعرفها بالجهة التي أنتمي إليها. فكيف أحدد موقع جهتي على خريطة المغرب؟ وكيف أرسم حدودها وأصف بعض المشاهد الجغرافية فيها وأبرز دورها في التنمية؟ أول شيء سنقوم به أننا سنلاحظ هاتين الخريطتين. إذا ألاحظ وأكتشف. إذا لاحظوا معي هذه الخريطة التي أمامكم هي خريطة الجهات بالمغرب. لكي تتضح لنا جيدا نلاحظ هذه الخريطة هنا على هذه السبورة. إذا لقد تم تقسيم المغرب إلى 12 جهة سنة 2015. نتعرف على الجهات 12. إذا لدينا جهة الشرق، ثم جهة طنجة تطوان الحسيمة، جهة فاس مكناس، جهة الرباط سلا القنيطرة، ثم جهة بني ملال خنيفرة، جهة دار البيضاء سطات، جهة مراكش أسفي، جهة درعا فلالت، جهة سوس ماسة، جهة قلميم ودنون، جهة ساقية الحمراء، وجهة الداخلة وادي الذهب. إذا هذه هي الجهات 12 حسب التقسيم الجديد الذي يعود إلى سنة 2015. إذا ننتقل إلى الوثيقة الثانية. خريطة جهة العيون الساقية الحمراء. إذا لاحظوا هذه الخريطة التي أمامكم وهي خاصة بجهة العيون الساقية الحمراء والملونة باللون الأخضر كما تتضح لكم هنا في هذه الصورة. ننتقل إلى ملاحظة الصور التي عندنا في الأسفل. إذا لدينا الوثيقة رقم 3 استخراج الفوسفات من مناجم بكرة بجهة العيون، ثم الوثيقة الرابعة فلاحة سقوية عصرية بجهة العيون الساقية الحمراء، ثم الوثيقة الخامسة تصبير وتعليب السمك بمدينة العيون. إذن سننتقل الآن إلى فقرة استثمر وأنتج. السؤال يقول: أشتغل مجددا بالوثيقتين الأولى والثانية وأنجز ما يأتي. أول سؤال: أحدد موقع جهة العيون الساقية الحمراء على الخريطة 1 بالاستعانة بوردة الرياح. نعود إلى الخريطة رقم 1. لاحظوا الخريطة رقم 1، الخريطة أمامكم، وننتبه إلى جهة العيون الساقية الحمراء الملونة باللون الأخضر كما تلاحظون هنا. إذا اعتمدنا على وردة الرياح، وردة الرياح عندنا شمال، جنوب، شرق، غرب. فجهة العيون الساقية الحمراء توجد في جنوب المغرب، فهي توجد في الجنوب. إذا نعود إلى التمارين الموجودة في استثمر وأنتج. سؤال ثاني: أذكر حدود جهة العيون الساقية الحمراء بالنسبة لما يجاورها. إذا حدود العيون الساقية الحمراء، نعود إلى الخريطة. إذا نعتمد الآن، لاحظوا الخريطة التي أمامنا. إذا سنحاول أن نحدد كما قلنا حدود جهة العيون الساقية الحمراء. إذا فشمالا، لاحظوا معي شمالا، شمال العيون جهة العيون الساقية الحمراء يوجد جهة قلميم ودنون. ننتقل إلى شرقا، فشرقا في الشرق توجد موريتانيا. إذا تحدها موريتانيا شرقا. شمالا قلميم ودنون، شرقا موريتانيا. غربا المحيط الأطلسي، غربا المحيط الأطلسي.
ثم جنوبا عندنا جهة الداخلة وادي الذهب. نعيد. إذن جهة العيون الساقية الحمراء شمالا يحدها جهة قلميم ودنون، شرقا موريتانيا دولة موريتانيا، غربا المحيط الأطلسي، وجنوبا جهة الداخلة وادي الذهب. ننتقل إلى سؤال رقم 3. أنقل خريطة جهة العيون الساقية الحمراء إلى دفتري وأرسم حدودها البرية بخط متقطع وحدودها البحرية بخط متصل. إذا نعود إلى هنا. لاحظوا ستنقلون هذه الجهة، إذن جهة العيون الساقية الحمراء على دفاتركم، ثم ستقومون بتحديد حدودها، تحديد الحدود البرية. لاحظوا الحدود البرية هنا محددة بخطوط متقطعة حمراء. لاحظوا الخطوط المتقطعة التي عندنا هنا. إذن قلميم وادي نون، موريتانيا، ثم الداخلة وادي الذهب. إذن هذه حدود برية. أما الحدود البحرية فهناك خط متصل، لأن من جهة الغرب يحدها المحيط الأطلنطي أو الأطلسي، فهي تطل على المحيط الأطلسي من جهة الغرب. إذن هذه حدود بحرية. لاحظوا خط متصل. ننتقل الآن إلى باء. تمارين. نعود إلى التمارين. باء. أشتغل مجددا بالصور، هذه المرة رقم 3 4 و5، وأنجز ما يأتي. أصف الأنشطة التي تبرزها الصور، رقم 3 4 5. نعود إلى الأنشطة ونبدأ بالنشاط الأول الذي عندنا في الوثيقة رقم 3. إذن استخراج الفوسفات من مناجم بكرة بجهة العيون، هذا نشاط صناعي. ننتقل إلى الوثيقة رقم 4. فلاحة سقوية عصرية بجهة العيون الساقية الحمراء، فهذا نشاط فلاحي. ننتقل إلى الوثيقة رقم 5. تصبير وتعليب السمك بمدينة العيون. إذن عندنا هنا الصيد البحري، نشاط الصيد البحري. إذن هذه الجهة تتميز بأنشطة صناعية، أنشطة فلاحية، وعندنا أنشطة أيضا تدخل ضمن الفلاحة وهو الصيد البحري. ننتقل الآن إلى التمرين الذي يلي. استنتج دور هذه الأنشطة في رفع مستوى عيش السكان وتحقيق التنمية بهذه الجهة. إذن أعزائي التلاميذ، فالأنشطة التي تعرفنا عليها هنا في الوثائق رقم 3 و4 و5، فهذه الأنشطة هي تساهم في تشغيل اليد العاملة للسكان، بحيث أن المنطقة تشغل اليد العاملة الموجودة بها، وهذا يحقق لها ماذا؟ أن ترفع من مستوى عيش السكان، وبالتالي تحقق التنمية الخاصة بهذه الجهة. ننتقل إلى آخر سؤال في باء. أتبع الخطوات السابقة لتحديد موقع جهتي ورسم حدودها ووصف مشاهد جغرافية فيها وإبراز دورها في تنمية جهتي. إذن هذا السؤال الذي أمامكم أيها التلاميذ، فهذا السؤال خاص بنشاط ستقومون به، فكل تلميذ يحدد الجهة التي يتواجد بها. فمثلا نحن نتواجد بجهة الرباط سلا القنيطرة، فمدينتنا نحن في القنيطرة، جهة الرباط سلا القنيطرة. إذن ستقومون برسم هذه الجهة. لاحظوا كما في عندي هنا جهة الرباط سلا القنيطرة لونتها لكم باللون الأخضر. فماذا فعلنا؟ حددنا موقعها، مواقع البرية، بواسطة خطوط متقطعة حمراء، والحدود البحرية بخط متواصل أزرق. فجهة الرباط سلا القنيطرة، إذا أردنا نعود إلى الخريطة الآن هنا واضحة، نتعرف على حدودها. فشمالا تحدها جهة طنجة تطوان الحسيمة، ثم جنوبا تحدها جهة جنوبا قلنا تحدها جهة دار البيضاء سطات، وأيضا جهة بني ملال
خنيفرة. شرقا تحدها جهة فاس مكناس، وغربا يحدها المحيط الأطلسي. نعيد. إذا بالنسبة لجهة الرباط سلا القنيطرة، هذه هي جهتنا، لاحظوا هذه هي الجهة. إذا عندها حدود برية. الحدود البرية هي كالتالي: جهة طنجة تطوان الحسيمة شمالا، شرقا جهة فاس مكناس حدود برية، جنوبا جهة بني ملال خنيفرة، وأيضا جهة الدار البيضاء سطات. هذه حدود برية. الآن الحدود البحرية عندها فجهة الرباط سلا القنيطرة تطل على المحيط الأطلسي. إذا أعزائي قوموا برسم هذه الجهة التي هي جهتنا، وحددوا جهاتها البرية بخطوط متقطعة والجهة البحرية بخط متصل. وكل مواطن يتواجد في أي جهة فيمكن له أن يلون الجهة الخاصة به ويحدد الجهات التي تحيط وتحد هذه الجهة الخاصة به. ننتقل إلى فقرة أركب تعلمي. تابعوا معي نقرأ هذه الفقرة. لمعرفة الجهة يتم تحديد موقعها ورسم حدودها ووصف مشاهد جغرافية فيها وإبراز دور الأنشطة التي تظهرها هذه المشاهد في تنمية الجهة. إذا لكي نتعرف الجهة أول شيء نقوم بتحديد موقعها أولا، ثم بعد ذلك نرسم حدودها، بعد ذلك نصف مشاهد جغرافية فيها، بعد ذلك نبرز دور هذه الأنشطة التي تظهرها هذه المشاهد في تنمية الجهة. هذا ما قمنا به في الأنشطة السابقة عندما أجبنا عن أسئلة باء في أستثمر وأنتج. الآن ننتقل أعزائي إلى فقرة أثبت تعلمي وأتمكن. أختار جهة أخرى من الخريطة وأحدد موقعها وأذكر حدودها. فلديكم الاختيار، اختاروا أي جهة من هذه الجهات الخاصة بالمملكة المغربية، ثم بعد ذلك حددوا موقعها وحددوا أيضا حدودها. ننتقل إلى باء. أرتب الخطوات الآتية غير المرتبة بطبيعة الحال وفق الترتيب الذي تعلمته في أركب تعلمي. إذا لدينا هذه العبارات غير مرتبة. أبرز دور أنشطة الجهة في التنمية، أرسم خريطة الجهة وأسمي حدودها، أصف مشاهد جغرافية بالجهة، أحدد موقع الجهة على الخريطة. إذا القدر نرتب ما هي العبارة الأولى، الخطوة الأولى التي يجب أن نتبعها. قلنا لمعرفة الجهة أول شيء ماذا يجب علينا أن نفعل؟ أحدد موقع الجهة على الخريطة. هذا ما قمنا به. إذا يجب تحديد موقع الجهة على الخريطة. كل تلميذ يحدد الجهة التي يعيش فيها على الخريطة. بعد ذلك المرحلة الثانية نرسم خريطة الجهة وأسمي حدودها. أرسم جهتي، خريطة جهتي وأسمي حدودها. ثم بعد ذلك أصف مشاهد جغرافية بالجهة، بماذا تتميز جهتي. ثم بعد ذلك نبرز دور أنشطة الجهة في التنمية. إذا الآن نتعرف عليها هكذا. إذا هذه هي العبارة الأولى التي تأخذ رقم 1. الخطوة الأولى، الخطوة الثانية، ثم الخطوة الثالثة، ثم الرابعة. نقرأها كالتالي: أحدد موقع الجهة على الخريطة، ثم أرسم خريطة الجهة وأسمي حدودها، بعد ذلك أصف مشاهد جغرافية بالجهة، ثم أبرز دور أنشطة الجهة في التنمية. إذا عدنا إلى جهتنا التي هي جهة القنيطرة التي حددناها، ونذكر الآن الأنشطة الموجودة في هذه الجهة. فالأنشطة هناك أنشطة صناعية وأنشطة خاصة بالفلاحة، أنشطة فلاحية، بحيث أن القنيطرة مثلا تعتبر من أهم المناطق الصناعية الكبرى على الصعيد الإفريقي، نظرا لتواجد الشركات العالمية المختصة بصناعة السيارات وأسلاكها، بالإضافة إلى صناعات أخرى.
أيضا هذه المنطقة هذه الجهة التي هي جهة الرباط سلا القنيطرة تمتاز بالفلاحة والصيد البحري والموارد المائية المهمة الراجعة إلى سياسة السدود التي تتبعها المملكة. ثم المنطقة تعرف غطاء غابويا مهما، بحيث أن المنطقة تتواجد فيها غابة معمورة. إذن هذه هي جهتنا التي هي جهة القنيطرة، جهة الرباط سلا القنيطرة الملونة باللون الأخضر. إذن ننتقل أعزائي إلى فقرة أغني معجمي. إذن أغني معجمي هذه الفقرة الأخيرة. إذن لدينا مصطلح جهتي. ماذا نقصد بجهتي؟ هي المنطقة الجغرافية التي توجد فيها مدينتي أو قريتي إلى جانب مدن وقرى أخرى، وتضم عمالات وأقاليم، ويعين على رأس كل جهة وال تتبع له مختلف العمالات والأقاليم الموجودة في الجهة. إذا الآن تعرفنا على فقرة أغني معجمي. إذا الآن أعزائي أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذه الحصة التي تحدثنا فيها عن الجهات 12 الخاصة بمملكتنا المغربية الحبيبة. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الدرس. إلى اللقاء في حصة مقبلة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.